Salam alaikum, إذا نكملوا لا série d'exercices في هذا الدرس دي بول RC وندوزو l'exercice 3. إذا في هذا l'exercice غادي نشوفوا l'équation différentielle vérifiée par Q de T لأن غالبا ما كنخدموا ب UC يعني la tension entre les bornes du condensateur راه شفناها في الدرس وفي لي دوز exercices اللي خدمنا قبل مي يقدروا يعطيوكم en fonction ديال Q fonction ديال I ولا UR يعني en fonction des variables du circuit. إذا دابا غادي نخدموا ب Q فيديو آخر غادي نوريكم كيفاش جبدوا هاد l'équation différentielle vérifiée par I ولا par UR. وفي جميع الحالات يعني في هاد لي كا بربعه راه حنا كنبداو بلا لوا داديسيفيتي دي طونسيون يعني منو كنطلقوا باش نلقاو هاد l'équation différentielle. إذا نبداو l'exercice. On réalise le montage électrique schématisé sur la figure 1 constitué des éléments suivants. Un générateur idéal de tension de force électromotrice E est égal 10 volts. Un condensateur de capacité C initialement déchargé, un conducteur ohmique de résistance R, un interrupteur K à double position. Alors normalement, l'interrupteur a deux positions, position 1 ou position 2. Alors la partie تانية من السيركوي ما درتهاش لان هاد l'exercice خديتو واحد l'examen national اللي داخله فيه يعني هاد لا بارتي الثانيه في السيركوي عندنا واحد لا بوبين اللي غادي نشوفوها حتى الدرس الجاي ان شاء الله. دابا غادي نخدموا بهاد لا بارتي من السيركوي à t égale 0 met l'interrupteur في position 1 و à l'aide d'un système d'acquisition informatisé كنتمكنوا اننا نتبعوا هاد كي اون فونكسيون دو طون يعني كيعطينا هاد لا كورب اللي كيمثل لنا لا فارياسيون ديال لا شارج اون فونكسيون دو طون. Alors la droite T représente la tangente à la courbe à la date T est égale 0. هنا عطاونا لا tangente اذا فين غادي نستعملوها بطبيعه الحال باش نحسبوا لا كونستانت دو طون يعني باش نحسبوا طون. Alors 1. Établir l'équation différentielle vérifiée par Q de T au cours de la charge du condensateur. إذا قلنا دائما باش نلقاو هاد l'équation différentielle كنبداو بلا لوا d'additivité des tensions. إذا كنرجعوا للشيما ديالنا كنشوفوا بأن هذا هو لو سونس ديال E وبالتالي لو سونس ديال I هو هذا يعني كونفونسيون جينيراتور. كنكملوا يعني كنسدوا السيركوي I غادي يكون هذا هو لو سونس ديالها. الوغ باش نرسموا لا طونسيون UC عندنا هنايا هاد الكوندونساتور راه ريسبتور يعني كنستعملوا كونفونسيون ريسبتور غيكون عندهم دو سونس اللي هما متعاكسين. الوغ ها هو اي هنايا وبالتالي يو ار غادي تكون في هذا لو سونس هذا. بالنسبه لا لوا داديسيفيتي دي طونسيون يعني لا سوم دي طونسيون ديال لي ريسبتور est égal لو طونسيون دي جينيراتور. طونسيون جينيراتور سي او طونسيون دي ريسبتور سي يو سي بلس يو ار. إذا دابا في هاد ليكواسيون الاولى اللي لقينا ما خاصش يبقى لنا هاد لو فاريابل يو سي ما خاصش يبقى لنا حتى يو ار. خاصنا نلقاو واحد ليكواسيون اون فونكسيون ديال كيو ولا ديريفي ديالها. اذا حنا كنعرفوا بان اي est égal دي كيو ديفيزي بار دي تي و كيو est égal سي فوا يو سي. الوغ من هادي غادي نجبدوا شحال هي يو سي باش نعوضوها هنا. الوغ يو سي est égal كيو ديفيزي بار سي وبالنسبه ليو ار كنرجعوا لا لوا دوم راه هي ار فوا اي و اي هي دي كيو ديفيزي بار دي تي. اذا كنعوضوهم في هاد ليكواسيون هادي كنلقاو بان كيو ديفيزي بار سي يعني هاد يو سي راه عوضناها بكيو ديفيزي بار سي. بالنسبه ليو ار عوضناها بار فوا اي و اي هي دي كيو ديفيزي بار دي تي ايت ايغال او. اذا هنا نعاودو نكتبوها يعني نحيدو هاد سي من هنا غادي نضربو كلشي في سي. اذا هنا غادي تبقى لنا كيو plus R fois C fois dq divisé par dt est égal C fois E. إذا هذه هي l'équation différentielle vérifiée par Q de T. Deuxième question 2. Trouver en fonction des paramètres du circuit les expressions des constantes A et alpha pour que la solution de cette équation différentielle s'écrive sous la forme. يعني عطاونا la forme générale ديال la solution ديال l'équation différentielle اللي لقينا طلبوا منا أننا نلقاو A et alpha. يعني نفس لي زيتاب اللي كنا كنديرو باش كنا كنخدمو ب UC. اول حاجه غادي نحسبوا لا ديريفي ديال كيو دو تي ونعوضوا كيو دو تي ولا ديريفي ديالها في ليكواسيون ديفيرونسيال وغادي نلقاو شحال هي ا اي الفا. اذا نحسبوا لا ديريفي ديال كيو دو تي. اذا بالنسبه لكيو دو تي اذا هنايا راه نشرت هذا ا يعني هي ا موان ا ليكسبونونسيال ديال موان الفا تي باش تجيني لا ديريفي سهله. الوغ بالنسبه لا ديريفي ديال هاد لا كونستانت ا سي 0 بالنسبه لا ديريفي ديال موان ا فوا ليكسبونونسيال ديال موان الفا تي اذا راه هي موان الفا مع هاد الموان غادي تولي بلس يعني تعطيني هي بلس الفا فوا ا فوا ليكسبونونسيال ديال موان الفا تي. اذا غادي نعوضوا دابا كيو دو تي ولا ديريفي ديالها في ليكواسيون ديفيرونسيال. الوغ شنو غادي نلقاو سي ا موان ا اكسبونونسيال ديال موان الفا تي يعني هذه هي كيو دو تي
بالنسبة لا ديريفي ديالها ما نساوش اننا نضربوها في ار فوا سي est égal او فوا سي. كنلاحظوا بان ا فوا ليكسبونونسيال معاوده هنا وهنا، اذا غادي نعملوا بها غادي تبقى لنا هي ار فوا سي فوا الفا، وهنا غادي تبقى لنا سي موان est égal او فوا سي. اذا باش تكون عندنا هاد ليغاليتي صحيحه، هنا عندنا واحد لا كونستانت بلس هنا فاريابل، يعني بلس فاريابل est égal كونستانت. باش تكون صحيحه خاص هاد ا est égal او فوا سي، يعني هادي كونستانت وهادشي كونستانت، هادشي خصو يكون est égal زيرو. بويسك هاد ا ليكسبونونسيال ديال موا الفا تي ديفيرون دو زيرو، اذا شنو غادي يبقى؟ هاد ار فوا سي فوا الفا موان زا est égal زيرو. اذا بهاد لا كونديسيون هادي غادي نلقاو بان ا est égal او و الفا est égal 1 divisé par rc. alors rc كنحطوها هي تو كونستانت دو طون، يعني الفا est égal 1 divisé par tout. Question 3. Déterminer graphiquement la valeur de la charge Q du condensateur quand le régime permanent est établi. فاش كنهضروا على régime permanent يعني فاش ما كتبقاش تغير هاد لا شارج Q en fonction du temps. الا رجعنا لا كورب، اذا كنلقاو في هاد الانترفال هذا هاد Q كتاخذ واحد لا فالور كونستانت، ما كتبقاش تزاد لا فالور، ما كتبقاش تغير لا فالور ديالها، يعني واخا كيتغير لو طون. اذا هاد لا فالور هادي راه هي Q max، اذا هي 100 ميكرو كولومب. اذا Q est égal 100 ميكرو كولومب. بالنسبه لطو اذا حتى هي غادي نجبدوها غرافيكومون، عطاونا هنايا لا طونجونت، غادي نشوفوا البوين اللي غادي يتلاقى فيها هاد لا طونجونت مع هاد لا سامبتوت. اذا كنلقاو هاد البوين هادي كنشوفوا شحال لابسيس ديالها سي 1، وبالتالي طو est égal 1 milliseconde. Alors 4 montrer que la capacité du condensateur est égale 10 microfarad. alors هنا ما نقدوش نستعملوا طو سي ار فوا سي، مي ما عندناش ار عاد غادي نحسبوها في كيسيون 5. اذا هذه ما نقدوش نستعملوا هاد لا ريلاسيون. دابا باش نحددوا هاد لا كاباسيتي غادي نمشيو لو ريجيم بيرمانون، لان في هاد لو ريجيم نقدروا نحددوا شحال هي كيو. اذا قلنا في ريجيم بيرمانون راه كيو ايت ايغال 100 ميكرو كولومب، يعني كتاخذ واحد لا فالور اللي هي كونستانت، وبالتالي لا ديريفي ديالها ايت ايغال زيرو. غادي نرجعوا ليكواسيون ديفيرونسيال وغادي نعوضوا لا ديريفي ديال كيو بزيرو، غادي نلقاو بان كيو ايت ايغال او فوا سي. اذا سي ايت ايغال كيو ديفيزي بار او. كيو عندنا لا فالور ديالها في هاد لو ريجيم بيرمانون سي 100 ميكرو كولومب، نحولوها لكولومب نضربوها في 10 على بيسونس موان 6. بالنسبه ل او سي 10 فولت، اذا غادي نحسبوا غادي نلقاو 10 و 10 على بيسونس موان 6 فراد اللي هي 10 microfarad. كما نقدروا نستعملوا la relation entre la charge ou la tension entre les bords du condensateur. alors Q est égal C fois UC. في le régime permanent يعني Q كتاخذ واحد la valeur maximale. même chose بالنسبه ل UC، حتى هو كياخذ واحد la valeur maximale اللي هي E. اذا كنعوضوا UC ب E في régime permanent وكنلقاو هاد لا ريلاسيون هاد. وفي كيسيون 5 طلبوا منا لا فالور دو لا ريزيستانس R. اذا دابا نقدروا نستعملوا هاد لا ريلاسيون تو ايت ايغال R فوا سي. تو عندنا لا فالور ديالها سي، حسبنا لا فالور ديالها، وبالتالي نقدروا نلقاو R اللي هي 100 اوم. بما ان الفيديو جا قصير غادي نعطيكم دابا فكره كيفاش تلقاو ليكواسيون ديفيرونسيال فيريفيي بار I ولا فيريفيي بار UR. او دائما قلنا كنطلقوا بلا لوا داديسيفيتي دي طونسيون بهاد لا ريلاسيون هادي. اذا بغينا نلقاو هاد ليكواسيون ديفيرونسيال اون فونكسيون ديال اي، يعني خاص يبقى لي في ليكسبرسيون اي ولا ديريفي ديالها. اذا هنا في هاد الحاله لا بالنسبه لاي ولا بالنسبه ليو ار كنطلقوا من لا ديريفي. اذا اول حاجه هاد ليكواسيون هادي كنديروا لها لا ديريفي ديالها، يعني هي لا ديريفي ديال هاد لو فاريابل بلس لا ديريفي ديال هاد لو فاريابل. et puisque E c'est une constante alors la dérivée ديال E est égale 0. اذا كنلقاو هاد لا ريلاسيون هادي. دابا غادي نمشيو نقلبوا على هاد لي ديريفي هادو اون فونكسيون ديال اي. او كنعرفوا بان اي est égal d de q divisé par dt est égal c في d de uc divisé par dt. اذا هاد d de uc divisé par dt راه هي اي divisé par c. ها حنا لقينا هاد لا ديريفي. ندوزو دابا لهاد لا ديريفي هادي. بالنسبه ل UR d'après la loi d'Ohm راه هي r fois i. alors la dérivée ديال UR هي la dérivée ديال r fois i. R constante يعني غنخرجوها من لا ديريفي هي R fois d de i divisé par dt وكنعوضوا. اذا هاد لا ديريفي هادي غادي نعوضوها ب i divisé par c. بالنسبه لهاد لا ديريفي هادي غادي نعوضوها ب R fois d de i divisé par dt. اذا كتكون هاد ليكواسيون ديفيرونسيال هي هادي i بلس اذا هاد c غادي نضربوا هاد ليكواسيون كامله في c
باش ما تبقالناش هنايا في المقام. اذا غادي نلقاو هي اي plus r fois c fois d de i divisé par dt est égal à 0. هذه هي l'équation différentielle vérifiée par i, يعني par l'intensité de courant. ندوزو دابا l'équation différentielle en fonction ديال UR. إذا غادي نطلقو هاد l'équation اللي فيها لا dérivée ديال UR بقى لنا هاد لا dérivée ديال UC نقلبو عليها en fonction ديال UR. alors la dérivée ديال UC par rapport au temps راه لقيناها هي I divisé par C, يعني كتعاودو تكتبو هاد لي زيتاب هادو. بالنسبه ل I d'après la loi d'Ohm راه هو UR divisé par R, يعني كنقلبو على واحد l'expression اللي فيه UR. alors غادي نعوضو هاد I ب UR divisé par R. غادي نلقاو بان لا dérivée ديال UC par rapport au temps راه هي UR divisé par R fois C. اذا غادي نعوضو هاد لا dérivée في هاد l'équation هادي. غادي نلقاو بان UR divisé par RC plus la dérivée ديال UR est égal 0. ها هي واحد l'équation اللي فيها هاد الفاريابل UR ولا dérivée ديالو يعني l'équation différentielle. لا بغينا نحيدو هاد RC من هنا غادي نضربو l'équation كامله في R fois C. غادي نلقاو بان UR plus R fois C في la dérivée ديال UR est égal 0. هذه هي l'équation différentielle vérifiée par UR. وبالنسبه لي كيسيون الاخرين اللي كيكونوا من بعد ما كتلقاو هاد l'équation différentielle يعني كيعطيوكم عاوتاني لا فورم ديال لا سوليوشن، كيطلبوا منكم انكم تلقاو دي كونستانت يعني كما كنا كنخدموا لا بالنسبه ل UC لا بالنسبه ل Q de T في هذا التمرين. يعني لي زيتاب كاملين راه كيتعاودوا من بعد، خصكم غير تلقاو l'équation différentielle.